المغرب وصل للمربع الذهبي في قطر 2022. دابا جاوبني بصراحه، انت شخصيا شنو ربحتي في 2022؟ عشنا لحظة تاريخيه، فرح ما يتوصفش، بكينا، غنينا، خرجنا للشوارع وحسينا بالفخر، وكان عندنا كامل الحق نفرحوا. ولكن دابا ومن بعد ما داز الوقت، وقف دقيقة وسول راسك: شنو تبدل في حياتي انا؟ واش تحسنت صحتي؟ واش تحسن دخلي؟ واش ولات علاقتي بولادي احسن؟ واش نقص التوتر اللي كنعيشو كل نهار؟ جواب غالبا لا. وحيت الانجاز كان انجاز وطن كامل، ماشي انجاز فردي، وهذا ما كينقصش من قيمة الانجاز، بالعكس كيخلينا نفتخروا به في المكان الصحيح ديالو. شجع، فرح، احتفل، ولكن ما تخليش لعبه تستهلك صحتك، وما تخليش هدف يطلع لك الضغط، وما تخليش تعليق يطير لك النعاس، حيت اللاعب غادي يرجع لحياته والمدرب غادي يرجع لحياته، اما انت غتبقى مع اعصابك وغتبقى مع صحتك وغتبقى مع الناس اللي كيبغيوك فعلا. البطولة الحقيقية ماشي في ال terrain، البطولة الحقيقية هي في حياتك انت.